طيبك يا دي الوليه، ايه اللي انتي عاملاه في نفسك ده؟ الداري يا حلوه الداري. يخرب بيتك وليه، انتي على طول يا وليه طالعه لي زي القدر مستعجل. يا اختي لو غيرانه وبتهري مني اعملي زيي. انا اعمل زيك ليه؟ اعوذ بالله. يوه وماله زيي، ما انا زي الفل اهو. اهري يا مهري وانا على مهلي. الارض بارت وشققت وخلاص، والجدر لما تعملي فيه ايه؟ ما منوش فايده. يا وليه لمي روحك بدل ما رقعلك على صدهك اللي طول كده دي. وانا يا حبيبتي وولادي الخمسه كده هننزل ناكلك اكل بسناننا. يا اختي جاتك نيله عليكي وعلى عيالك الخمسه، جاتك نيله. سديتي نفسي؟ شفت اللي تنكسر رقبتها ويعددوا عليها من بدري بتقولي ايه؟ ما قلت اللي جايبه لروحك وتعبه نفسك على الفاضي. ما قلتلك اتجوز واجيب العيل، وما هي بقى تلاقيها مكتومه وملكومه. لا ما خلاص، ده البشاره بانت وبين كده المراد حنوله وحكيد العزال ان شاء الله. نظيمه برضو اقطع دراعي من رجلي اما كان كل الكلام ده اوانطه في اوانطه. لا ما انت اصلك ما عرفتش. ايوه ما اعرفش ومش عايز اعرف. بعدين ايه اللون اللي انت لابساه ده؟ انت عندك الحظبه؟ انت احلى لون يليق عليكي اللون الابيض من فوق راسك كده لتحت رجليكي. ايه يا عثمان، هو انا لسه عروسي؟ لا الكفن.